بسم الله الرحمن الرحيم. تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تكبير. الله أكبر. रुकू में 3 बार पढ़ें. सुब्हान रब्बियल अज़ीम. सुब्हान रब्बियल अज़ीम. सुब्हान रब्बियल अज़ीम. तस्मीअ. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا لك الحمد. تكبير. الله أكبر. सजदा में 3 बार पढ़ें. सुब्हान रब्बियल अअला. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. التحيات يا تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده
ورسوله. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم